عم ناخذ الدواء كله على الفاضي. حاسه ما له داعي. ما بيصير يا بنتي، بدك تعملي مثل ما قال لك الدكتور بالضبط. هاي الأدوية شو رح تعمل يعني؟ يعني شو فايدتها؟ لا رح تزعليني منك فتون، ما سمعتي شو قال لك الدكتور؟ صدقيني كل هالأدوية ما رح تفيدني. هاي الأدوية بتريدي شي تاني؟ تفضلي يا بنتي. بلا ما نروح على البيت دغري، خلينا نتمشى، من زمان ما حركت حالي. بلاها هلا، مو حابة امشي. طيب ومشاني ما بتغيري رأيك؟ شو رأيك نروح على السينما؟ صار لي سنين ما فتها. تفضلي. ما بدي، ما بدي شيء أبدا. خلينا نروح على البيت، أنا تعبانة كثير وبدي نام. يا ريت عملت لك شاي عادي، هي ظروف مو طيبة. ما بتفرق، كله شاي. فيني أسألك سؤال سيد هاني؟ شو بدك قولي؟ بتعرف كيف نحدد جداول المراتب العشرية؟ هذا الدرس ما عم بفهمه، أكيد أنت بتعرفه منيح. إذا عندك وقت يا ريت تشرح لي إياه. وأنت شو عرفك فيها؟ أنا عم أدرس دراسة حرة ورح أقدم البكالوريا. بالله؟ أنت عم تدرسي؟ مو باين عليكي أبداً. ايه طبعا، لانه طول نهاري بالمطبخ لهيك ما ببين علي، بس انا عم بدرس. وكيف دراستك هلا؟ بس الرياضيات صعبة، لغتي الانجليزية كتير منيحة وباقي المواد ماشية. فاجأتيني، ما كنت متوقع ابدا. بتشرح لي كم درس؟ ما في مانع، بس ما تكوني فكرتيني شاطر كتير، بس بمشي حالي عادي. اسألي اسألي، وإذا ما قدرت جاوبك منروح وبنسأل أستاذ المعهد. شكرا كتير سيد هاني. بدي اياكي يا عايدة تبطلي لي هي شغلة السيد هاني، نادي لي هاني وبس، اتفقنا؟ قسم العلاقات العامة عندكم مو كتير كبير. في عنا قسم علاقات عامة بتديره الست عليا، وبنتوسع فيه حسب المشاريع. بس قصر الثقافة بيلزمه نشاط واسع بالعلاقات العامة. مشان هيك انتو هون أنسي زينب. المشروع بتترأسه مهندستين من عنا. ايه عرفت. واحدة منهم الست شهرزاد والثانية الأنسة منى. رح تاخذوا موافقتهم بكل خطوة بتخطوها. الأنسة منى عندها اجتماع تاني. ايه شو عليه؟ ظافر بيك عنده خبر بكل هالنقاط مو هيك؟ ايه طبعا، القرار مشترك. ايه فردوس؟ الست فريدة اجت لعنا، قلت لحالي بخبرك أنور بيك. في شي مهم؟ لا ما في شي، حضرتها ناطرتك، بدك تتأخر شي؟ أنا جاي. طيب أنور بيك بده شوي وبيجي. شو صاير؟ ما في شي، بس مضطر إني روح، ما رح أقدر أكمل الاجتماع. خد راحتك. خبروني شو بصير معكم. طيب تصبحوا على خير، يعطيكم العافية. وهلأ إذا بتحبوا منبلش بنقاش عام حول الموضوع. ماشي كتير منيح. أنور، أنور اسمعني، أنا ما ربيتك مشان آخر شي تصير أب لولد من واحد غيرك. أنا ما عم بفهمك، إذا كنت أب لأولادي ولا لأولاد واحد غيري، شو رح تفرق معك أنت؟ كيف؟ أنا بدي أحضن ابن ابني، يعني حفيدي. المهم حفيد، وين المشكلة؟ أكيد هي نزوة عابرة مو أكتر، وأنت بتعرف كيف هيك نزوات بتخرب حياة الإنسان. أمي، أنا بعرف حالي منيح، وهي ما أنا نزوة عابرة أبداً. شهرزاد أنا بحبها. وحبيت وحدة غيرها قبل. أمي، تتذكر؟ ليش عم تعملي هيك؟ ليش عم تعذبيني وتذكريني بتجربة ما بحبها أبداً؟ ولا شو برأيك؟ هديك التجربة ما كانت حب، بس شهرزاد حب حقيقي. انت ليش ما بدك تخليني احب واعيش حياتي مثل ما بدي؟ قليل أدب، انت عم تحكي مع امك فانتبه لكلامك. امي، شهرزاد انسانة كتير ظريفة، لا تظلميها بهالطريقة، وبتمنى ما تتسرعي بحكمك عليها. كيف عم بتسرع بالحكم عليها؟ هي هي الحقيقة، شهرزاد خانم وحدة أرملة. شهرزاد هي الإنسان اللي بحبها. اسمع، إذا كنت أمك وفي إلي عندك شوية كرامة تنساها وما عاد تفكر فيها أبداً. أنت مو معترضة على شهرزاد، أنت رافضة وجود أي وحدة بحياتي. بيجوز يكون مرحوم أبوك قدوة سيئة إلك، بس أنا ما تخليت عنك وفنيت عمري كله إلك. بابا شو جاب سيرته هلا؟ أنت نسيت شو وعدتني من فترة؟ مو قلت لي إنك ما رح تخوني ولا رح تتخلى عني أبداً؟ هلا وين الخيانة؟ يعني إذا حبيت وحدة وبدي أتزوجها بكون عم خونك؟ للأسف أنا ما بقى أثق بكلامك أبداً. انسى. أمي. خلص حبيبتي خلص، شوفي هاي اخواتك هون، شايفه شلون عم يلعبوكي؟ خلص يا عمري، لا عاد تبكي حبيبتي، خلص حاجة تبكي. تفضل حبيبي. بابا وينه؟ ما بعرف وينه، يمكن بغرفته. ماما ليش سكبتي لي كل هالقد؟ يلا يلا. اي كتار، اصلا مو قدران حط شي بتمي. برهان ليش ما ناديت لي؟ أنا كنت بجيب لك. ما في داعي، مو عاجز إني أشرب لحالي. سألوا السبع بالزمانات ليش رقبتك تخينة؟ قام قال لهم لأني بشتغل شغلي لحالي. برهان بعدي لإمتى رح تضل محارب ابنك وما ترضى تقعد معه وتحاكيه؟ يا ناهدة ما في داعي أحكي كتير ووجع راسي. بترجاك يا برهان، مو معقول يضل البيت هيك، هذا الشي مشان العيلة كلها. وليش عم تحاكيني؟ مو حضرتك يلي كنتي آكلي راسي، عطيه فرصة عطيه فرصة وهي عطيناه. احكي هالحكي لابنك يلي خجلني قدام يلي بيسوى ويلي ما بيسوى ووطالي راسي. بترجاك، بس كمال إنسان مو معصوم عن الغلط. كم غلطة صاروا يا خانم؟ لك ما عاد ينعدوا. أصلاً ابنك كله غلط بغلط. لا تحكي هيك، ببوس إيدك، ما بيجوز من الله يا برهان تعامل ابنك بهالطريقة. عود واحكي معه. خلص اتركيه، لا تعذبي حالك. إذا بجيب له لبن العصفور ما بيعجبه. طول عمري ما قدرت أكبر بعينه، ومن وقت كنا صغار وأخي أحمد هو الكل بالكل. علامات أحمد بالمدرسة كانت ممتازة، أحمد فات على الجامعة، أحمد صار مهندس، بس كمال ولا شيء، ولا شيء. كمال شو ما ساوى بيطلع غلط. بابا ما كان عنده غير ولد واحد، هو أحمد، أحمد وبس. مشان هيك لا تعذبي حالك معه. والله الولد معه حق يا برهان. صحيح، لأنه أحمد بالزمانات ما عمل خاطر لكلامي، محيته من حياتي، بس كأني قمت قطعة من قلبي يا خانم. كانت غلطة وما بيصير تعيدها هلأ، هيك رح تخسره هو كمان. برأيي إنه نحدد تحركاتنا خطوة بخطوة حسب الجدول يلي قدمته الست شهرزاد، ولهيك رح نضطر إنه نعمل خطة عمل بعيدة المدى. إذا بدكم منجهز اليوم أول مسودة. شو رأيك ست شهرزاد؟ هذا ضمن مجال خبرتك أنسة زينب، بظن إنه أنا ما رح أقدر أفيدك بأي شيء. وهلأ يعطيكم العافية. ما في داعي تتعبي حالك أكثر من اللزوم، لسه الطريق طويل. تصبحوا على خير. وأنتي بخير. طيب تصبحي على خير. وانتي بخير. تصبحي على خير. وانت بخير. التاكسي ما وصلت؟ ما في داعي للتاكسي ست شهرزاد، سيارتك اليوم الظهر وصلت. طيب. كرم بيك قال لي اعطيكي هذا المفتاح. شكرا لك. نادي لك لشي سائق اذا ما بتعرفي تسوقي؟ لا انا بسوقها. تصبحي على خير. وانت بخير. تصبح على خير. تصبح على خير. تصبح على خير. تصبح على خير. وانت بخير. إذا وقعت بالحب اوعى تضعف وتسلم أشعتك للريح، بتغرق. اوعى تغرق يا كرم، لا تضعف. فردوس اقعدي شوي. بصراحة سمعت حديثكم من دون قصد أنور بيك. تفاجأتي فيه ما؟ أنا ما تفاجأت. لا تزعل منا، بتضلها أمك، لابد ما تنصلح الأمور. ما بعتقد. أمي عندها عقدة من اللي عمله أبي بزماناته. أبي تركنا لحالنا وراح، حب وحدة تانية غير أمي واختار إنه يبعد عنا. بس هو ما بعد عنكم. بس طبعاً بعد عن أمي. أنا ليش لأدفع الثمن؟ من كتر محبتها لإلي عم تخنقني وتحاصرني. بركي الست فريدة خايفة تفقد مكانتها عندك، مشان هيك ما بدي ياني حب واتزوج. ما بعرف. أمي بتعني لي كتير، بس شو ساوي؟ مع الأسف ما في شي عم بنسيها غلطة أبي. ما بعرف. طيب كلك شي لقمة؟ مالي نفس. لسه ما اجت تاكسي؟ طلبناها بس بدك تنتظري شوي. يا الله ليش؟ تصبح على خير. وانت بخير. شو ما لقيتوا سيارة لضيفتنا؟ بدها شوي لتوصل. مو مشكلة بنطر. لا ما بصير هيك، تأخر الوقت، خليني وصلك. تصبحي على خير. لا ما في داعي تعذب حالك. وانت بخير. لا لا ما في عذاب، تفضل. الله معك. يعطيك العافية. شكرا لك. أنور بيك؟ أنور شهرزاد، أنور وبس. وينك؟ لشو هالسؤال؟ قلت لحالي إذا بتكوني بشي مكان قريب ممكن شوفك. أنا محتاج شوفك إذا سمحتي. تأخرتوا بالاجتماع. الست شهرزاد قدمت معلومات كتير مهمة، وهي لسه كمان ما سمعنا الأنسة منى. بتتعرفي عليها بالاجتماع الثاني. مساء الخير. يسعد مساكي. شكرا كثير لأنك اجيتي. عفوا. تفضلي. شو تشربي؟ معي وقت اشرب قهوة بس. لا تقلقي، ما رح اخذ كثير من وقت كنان. بعد اذنك فنجان قهوة. تكرم عينك. اكيد ما رح اقدر اخذك من كنان، حتى لو عشنا انا وانت تحت سقف واحد. رجعنا لنفس الموضوع؟ هالموضوع هذا اهم شيء بحياتي شهرزاد. معك حق، لو بتعذبيني ألف ليلة معك حق، بس قولي لي إنه عقوبتك رح تنتهي بيوم. أنور بيك، اتفقنا تنادي لي أنور بس إذا سمحتي. ماني عايشة لإلي وبس أستاذ أنور، عايشة لابني. بعرف. ما فيني نادي لك أنور وابني ما عم يتقبلك. طيب خلينا نخطي خطوة، خطوة بس. أول خطوة تعطي هي لكنان. خد له إياها أنت بنفسك. ليش لا؟ غريبة إنه صاحب شركة بناء يكون عايش باليخت. ليش؟ لأنه كل وقتك بالأبنية والإنشاءات، فكيف بترجع بتنام مكان عايم بالبحر؟ ايه صحيح أنا بشتغل بالبناء، بس مو ضروري معناتها أكون عايش ببناية. أنا كتير بحب البحر وبعشقه، واليخت هو بيتي. وهو آلي؟ يخت شراعي. أوه. بتحبي تشوفيه؟ يعطيك العافية منى. الله يعافيكي. إن شاء الله ما تكوني تغديتي. عملت لك أكلة هندية تعلمتها من رفيقتي اسمها جوانا، كانت رفيقتي بالسكن لما كنا بلندن. لشوف إذا رح تعجبك. شو صاير؟ مهتمة فيني؟ إلك كل هالمدة عندي ولا عملتي لي حتى كاسة شاي. هلا عن جد أنت تغيرتي ولا عم تعملي هيك بس مشان تضلي هون؟ قصدك أنا ما بحبك ما هيك؟ ملك بترجاكي اتركيني خلص بقى. خلص حبيبتي أنا آسفة، عن جد مو قصدي، خلصنا بقى، لا تواخذيني طلعت من تمي هيك، أنا مالي متعودة تعملي هيك شغلات حلوة معي. منى أنا تغيرت، مالي ملك القديمة، خلص صدقيني. مصدقتك والله مصدقتك ومبسوطة. خلصنا، كنت عم بمزح معك. خلينا ندوق طبخك، يلا امشي. ريحتها طيبة كتير. من وين تعلمتي كل هالشغلات ملك؟ والله مانك قليلة. تفضلي، بس ديري بالك وانتي طالعه. ايوه. مبين الشغلة بتدوخ. لا لا. ليش مسميه ثريا؟ على اسم ستي. عن جد اسم ستك؟ ليش؟ لانه ستي ثريا انا كثير بحبها وهي اللي ربتني، مشان هيك سميته على اسمها. طيب اذا كنت بدك تسميه هلا، شو رح تسميه ثريا كمان؟ بظن ما عم تستني انه اقول لك رح سميه على اسمك. قلت بجرب حظي. الرقم المطلوب غير موجود في الخدمة حاليا. لمين عم تدقي؟ لكرم بيك، كنت بدي خبره مشان الاجتماع اللي عملته مع العمال. صباح الخير ست شهرزاد. صباح النور. جبت لك الخبز والجرايد، بدكم شي كمان؟ لا يسلموا. رايحة على شغلك؟ اطلب لك تاكسي؟ لا تعذب حالك، جبت سيارة. ألف مبروك، تركتيها بالكراج؟ الله يوفقك. عن إذنك. ناريمان وكنان فوق، دري بالك. لا تاكلي هم. لازم تضلي مرتاحة ست شهرزاد. ولا يهمك، أنا رح أبقى معهم. شكرا كثير. العفو، معافاية إن شاء الله. شو حاسة هلأ؟ طمنيني. هلأ منيحة كثير الحمد لله. لما شفت الدم خفت. شهرزاد. مرحبا. شو صار؟ ما بعرف شو صار، في واحد قوص علي. مين؟ ما شفت وشه. ست شهرزاد حظها حلو أنور بيك، رصاصة جرحت ركبتها جرح بسيط. يعني؟ كان ممكن تتمزق الركبة، بس الحمد لله الله ستر. عم نعطيها مضاد حيوي مشان ما تلتهب، وهلا رح نغير على الجرح بعدين بنخرجها. عفوا دكتور، قلي بصراحة. مثل ما قلت لك وضعها كثير منيح، شغلة كم يوم وبتطيب. متأكد؟ لا تخاف أنور بيك، وضعها منيح. طيب والشرطة أخذت إفادتها؟ إيه، وما حيوصل شيء للصحافة، ولا يهمك، لا تاكل هم. طيب شكرا. صحيح أنور بيك، لازم تجيبوا هاي الأدوية. ماشي شكرا. موجوعة شي؟ ايه والله موجوعة. رايحة اشرب قهوة، جيب لك معي شي؟ لا يسلموا ايديك. طيب. أنا آسفة إنه منى اتصلت فيك وعذبتك بالجاي لهون، مثل مو شايف ما في شي خطير. شهرزاد قلقت كتير، خفت يكون صاير لك شي. يعطيك العافية يا بياع. أهلين. ممكن تبيعني تفاحة وحدة؟ ايه تكرمي، تفضلي. خالة ناريمان، ممكن تصبي لي كاسة حليب؟ تكرم عينك حبيبي. كنان، مع مين عم تتصل؟ أنا عم بتصل مع ماما. ليش؟ مشان تجيب لي دفتر تلوين وهي جاية على البيت، لأنه اللي عندي خلص. أمك طلع قبل شوي حبيبي كنان. طيب خلينا ندق لها على الموبايل. خلينا نوفر مصاري، أمك رح توصل على شغل بعد شوي وبنتصل فيه على الأرضي. منيح؟ يعني هيك بنوفر على ماما؟ إيه طبعاً، أمك عم يشتغل كتير مشان يجيب مصاري، ونحن ما رح نتصل مشان نوفر عليه. يلا اشربي حليب. الو انوار؟ لا فايق، بس تأخرت على الشغل. انوار شو عم تقول؟ من امتى؟ وشلون صار هيك؟ مين هاد؟ شلون يعني ما بتعرف؟ طيب انتوا هلا بأي مشفى؟ طيب أنا جاي فوراً. صباح الخير. قديش الساعة؟ لازم نطلع فوراً. قومي البسي ثيابك. بس لسه كتير بكير، أنا نعسانة. شو ما سمعتي شو حكيت؟ لازم نطلع هلأ. شو عم يصير؟ ليش مستعجل؟ شو يعني؟ كيف هالحقير بهددها لشهرزاد وأنا ما بعرف؟ ليش ما خبرتوني؟ شهرزاد ما شالت الموضوع من أرضه، وأنا كمان نفس الشيء، لأنه هي التهديدات بتكون فاضية بالعادة. أنت وشهرزاد أغرب من بعضكم، كيف يعني تهديدات فاضية؟ ليش ما بتاخذوا الأمور بجدية؟ كان لازم تقولوا لنا. هذا اللي صار. ناريمان، كنان قاعد بجنبك؟ إيه، ليك قاعد بجنبي، عم نلعب سوا. شو في؟ اليوم لا تطلعوا من البيت بنوم. ليش؟ الجو حلو برا. خلص ناريمان لا تطلعوا بس. شهرزاد في شي؟ كمان لا تقربوا من الشبابيك. شو صاير شهرزاد؟ انت منيح؟ ايه منيحة، بتصل فيكي بعدين ماشي؟ منى حبيبتي بدي اطلب منك خدمة، ممكن تساويها؟ ايه طبعا. فيكي تروحي تجيبي لي كنان لعندي لهون، ما راح ارتاح لشوفه بجنبي. طيب هلا بروح بجيبه. استني شهرزاد، خلي الست نريمان كمان تجي معه. ايه بس ما بنعرف شو ممكن يصير. هلا الشوفير بيجيب كنان والست نريمان لهون، بعدين بياخذهم على بيتي، وانت كمان بس تطلعي من هون تجي لعندي. لا انور بيك ما بيصير. شهرزاد لازم تبقوا بمكان امن لحتى تنحل المشكله، وبيتك مو امن بهالوقت. انور لا بيك ما فيني. لا تنسي انهم قوصوكي قدام بيتك، بركي صار شي لكنان. انا باخذ كنان لعندي، هيك احسن شيء، هلا منروح منجيب كنان والست ناريمان لهون، وبعدين منروح كلياتنا على بيتي أنا، شو رأيك؟ بس ما منتقل عليكي. شو هالحكي حبيبتي؟ شكرا منى، أنا ما رح أنسى لك هالمعروف بعمري كله. لا تحكي هيك. طيب أنا رايحة أجيبهم. حأحكي مع ناريمان مشان خبرها. طيب. اجا السيد ظافر؟ طيب هلا بشوفكم، أنا بالطريق. لقدام شوي في موقف تكاسي، بتاخدي وحدة وبتروحي. معقول تنزلني من سيارتك بنص الطريق وتخليني آخذ تاكسي؟ خير شو صاير؟ هون منيح؟ هلا هيك الاتيكيت عندكم كرم بيه؟ زينب لو سمحتي. ماشي رح انزل، بس مو الحق عليك، ما كنت مفكرتك هيك ابدا. ماشي خلص زينب الله معك. يقطع عمرك. هدد المهندس اللي بتشتغل عندي وبعت لها عقد وقال لها خدي نسبة 5% وقع عليه. شهرزاد رفضت، قام بعت لها واحد أزعر وقوص عليها. لا حول الله. بس أنا بعرف كل شيء عن شركة تيك، الشي هاد أكبر بكتير من حسين وجماعته. غريب، هي مو من تصرفاتهم بنوب. بس هيك تصرفوا. ظافر، عم قل لك حسين هددها، إذا مسكته بين إيدي رح أقتله. شو أنور؟ فهمني شو اللي صار معكم؟ ما بنعرف شي يا كرم، يلي بنعرفه انه شهرزاد تلقت تهديد وبعدين قوصوا عليها. تهديد شو؟ من مين؟ اسمه حسين دومان من شركة تيك، كان عم يضغط عليها مشان تعطيه شغل بمشروع دبي. وكيف شهرزاد هلا؟ الحمد لله منيحة. أنور، خلينا نتأكد أول شيء. نتأكد من شو يا ظافر؟ هذا زلمة وسخ. انت جيب لي عنوانه وخليك على جنب، أنا بعرف شغلي معه. أنور اهدى شوي شبك، خلينا نتأكد إنه هو اللي عاملها. ليش في غيره يعني؟ من وين اجت الطلقة؟ ما بعرف كرم بيك. أول شي سمعت صوت المسدس، بعدين حسيت بوجع برجلي وصرت أنزف. مين ممكن يعمل هيك شيء؟ ظافر لسه برا؟ موجوعة؟ شوي بس نعسانة كتير. نامي شوي، انت لازمك نوم. أنا ليش لساتني بالمشفى؟ عن جد ما فيني شي، خليني روح. رح طالعك خلص، بس استني شوي. الدكتور قال فينا نخرجك المساء. شهرزاد، هذا الزلمة اللي اسمه حسين دومان عن جد هددك؟ منى قالت لك؟ شو قال لك؟ عم فكر ببالي اسم. مين هو؟ ما بعرف، بس هديك المرة شفت صلاح طالع من شركتكم وأنا جاي، ما استنظفت جيته بنوب. أنا ما فكرت إنه الموضوع جدي، في كتير عالم عم يدقوا لزملائنا ويهددوهم مشان الشغل. بعدين إذا صرت فكر بهي التهديدات كلها شلون بدي أشتغل؟ بس كان لازم تعطيني خبر. إيه بس شهرزاد، بركي صار لك شيء. فكرتي فيني؟ شو كان صار لي؟ ما كنت تحملت أبداً. أنور، عاوزك شوي. شوفي. نامي انت، انا هلا بجي. ايه دخيل قلبك قديشك حلوة، ان شاء الله بتكبري وبشوفك عروس يا عمر التيتي. اسم الله عليكي، اسم الله عليكي. مش رجعت مرت عمي؟ روحي، شلون لكان؟ اكيد بتكون جاعت حبيبتي. اليوم ان شاء الله احسن. الحمد لله، الادوية فادتني. صار لي زمان ما نمت وقت طويل. مرت عمي هاتيها. خدي حبيبتي يا روح قلبي. بتكون نعمة ساوت لها الببرونة؟ نعمت، شو صار بالببرونة؟ ليك اجيت اجيت. اها ست فتون تفضلي هاتي. تحت امك حبيبتي، تحت امك لشوف. هاي كاسة الزهورات. يسلموا. انت عم تفوت على الانترنت مو؟ ايه عم شوف شوية مواقع، نوادي للدردشة. عن جد برافو عليك. طبعا يا حبيبي على هالقصة. يا أنور، شركة تيكا صغيرة كثير، هدول بيغروا المهندسين بنسبة من شان يعطوهم شوية شغل، إذا ما وافق المهندس بيهددوه بس ما بيعملوا شيء. هي القصة وراها ناس مو سهلة أبداً. يعني أنت بدك تقلي هذا الزلمة ملاك؟ لا بس ما خصمنا. أنور، زيارة صلاح لشركتكم ما كانت بريئة أبداً. خلينا بفكرة جليل واتركنا من حسين تبعك. جليل هو اللي بيتعامل بهذا الأسلوب. الموضوع لكان له علاقة بالمناقصة مشان يضغطوا علينا. هي جاية للست شهرزاد أوليا أوغلو. مين اللي جابهم؟ ما بعرف أستاذ، يلي كانوا على الباب هن استلموها. مين بيعرف إنه شهرزاد هون بالمشفى غيرنا؟ لا أنا باخذها. نحن وونا. مين بعتها؟ جليل قرباش. العمى، شوف هالوقح، شوف. الحمد لله على سلامتك جليل قرباش. يعني عم يقول أنا اللي عملتها بكل وقاحة.